Monsieur Mohamed, عندنا هاد le modèle, il est disponible في la boutique. هذه الغالية فيها. كاين غالي عليها. جيبيها عندها. Bien sûr. روح والله ما نديها الحبة الاخرى، ما نديها. راني نقول لك. ايه اخي طبع يا اخو. راني نقول لك قتل قتل قتل. لا لك شكون؟ يا لك شكون؟ قال نشوف. زيد. فين تشوفي؟ فين يعني نقول لك ما تبديش. لا هي كي نعرف انا. هاي الرابع. غير روح ما تشوفش فيا، غير روح ما تشوفش فيا. ما كاين والو، جديد نورمال حنا نجيبو لي سبور. ليك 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 ليك. وش بيك خديتها في روحك؟ انت وعرتها دوك نهضروا. جيبها البيرو تاع inspecteur، جيبها. حاضر. خلعتني. نبقاو. حسيت بيا بلي راني جيعانه. على بالك كي تكوني زعفانه ما تسقاهواش، وعلى بالي لو كنت طلعتهم ترميهم على وجهي. En plus جاني على ال pistache وخلاني نتوحم. جبتهم من حمتك تاع لا تشيتشي. عرفني هذاك اللي تبيع، راه تبيع ليماك. ما نديرش عليها، لسانها طويل. خلاص تقدر تروح ترقد، انا سمحت لك. انت تعرفي كي تكوني زعفانه ما يجينيش رقد. في بالك علاش راني نسقهوى في الطوموبيل؟ باش تزيدي تسمحي لي. اليوم سلكنا طفله صغيرة كانت مخطوفه. لو كان قلت لي هكذا ما خليكش تصرف 200,000. 250. هيا ساعة نروح نرقد شوية ونولي الخدمة. مازال ما عرفناش كيفاش ماتت هذيك المراة. تسمع هاد الشهر راني رايحة نتقلق بزاف. لا لا بيت شر. ما باليش واش نقول لك. Bonne nuit, bonjour. بصحتك. رول. محتاجة غبرة عندك. بايا بايا. السلام عليكم. سلام. انا دار قليل. هنايا. محمد وين راه؟ هنا هو. تا هو. تفضل عندك السيدة عن مركز الشرطة. ليا هذا حضرتك. ليك انت. جوز لينا في اقرب وقت. السلام عليكم. سيد احمد هاك رايح. راني خايف نراطي طيارة كاع. استنى سيد احمد، استنى نهضر معاك. راني نسمع فيك. غير كيما بنتك خطفوها لك، كيفاش راك رايح مخليها؟ بانت لك normal هادي؟ مانيش راح نلعب، راني راح نخدم. راك حابة نبدل لك حياتك، خليني نروح نخدم. بدلها دوكا حياتي. ربي رسلنا هذا المشكل باش تفطن وتحبس علينا هاد الخدمة. قول خوك يمشي في بلاصتك. ها شريكك؟ لا لا ولا تغير منه. خويا ماشي شريكي، خويا يخدم عندي. d'accord؟ وهاد الخدمة ما يقدر لهاش، ولا كان واحد نغير عليه هي انتي. تغير عليا انا؟ هادي عمري ما حسيت بها. ما راكي سمعتيها. تعال اسمع، واش رايك نروحو معاك انا وميا؟ نروحو l'Espagne، توحشنا l'Espagne. تفري اموراتك وحنا نديرو ال shopping. déjà راهي عيانه، مانيش حابة نبعثها تقرا، والفيزا رايحة تموت. شو معاك؟ مليح، خذي les billets السمانه الجاية، même انا نحب ندير شوية shopping. ها؟ وكي تنوض بوسي هادي، d'accord؟ بقى على خير. حتى انا عندي اموراتي، رايحة نخليها عند جداتها. قول يماك تبوسها لك. بابا ورايح؟ وهي راح بنتي. وانتي؟ انا راني هنا ميا. روحي بنتي، روحي. نروحو انا وبنتي نديرو shopping، نخرجو. حبيت نريح في الدار، معليش؟ معليش، بصح نديرو shopping في انترنت غير انا وياك، OK؟ oui عمر، هادي هي la puce. تكون مع الطيواني عاود عيط لي فيها، وماذا بيك تخليهولي مدن حياني، حاب نكون انا الراجل الاخر يشوفه في حياته. اي صح، وما تنساش خو دريس. الو، ما تنساش خو دريس. شوف المراة هذيك تنحي الشكوى تاعها، كما تصرا حاجة في دارهم يدورها لي جنازه يزبط لي في وجهه. صح. واش راك تشوف؟ واش راك تشوف؟ واش راك تشوف زعما شغل pirate؟ واش راك تشوف؟ صور هذا كبير تاع اليهود. واش راك تشوف زعما تدخل من فوق؟ عطينا حبابك عباك بلاك ديرنا فنش والسمير وتجيب لنا الدولة هكا. خلاص خلاص، غير انت اللي تعرف كلش. هو هذه حاجة باينة. انا شكون الشاف؟ شكون؟ انا الشاف. انت نهار اللي تولي تعرف واش نقدر نعرف انايا تما تولي شاف. هاي جاية. شكون اللي جاية؟ بريد بريد، هاي جاية. قلت لك برك علاش قدام الباب حبيت تبصينا؟ بدي خلاص طلعي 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 قبل ما كش واحد يشوفنا. طلعي طلعي طلعي. امينه امينه، هاني قلت لك ما تخافيش من العباد اللي ما يخافوش. ها امينه. حاب يقول ما تخافيش مع عباد اللي ما يخافوش مدام. انت هذا واش انا هذا علاش تهضر؟ علاش تدخل في روحك؟ انا نهضر مع الطفلة. امينه امين شوفي فيا امينه، اليوم راكي راح تدخلي دراهم قيس راجلك ما يخدم 10 سنين وما يدخلهمش، فهمتيني؟ اليوم راح تشري واش تحبي، كروسه ودار واش تحبي، حاجة سهلة برك ديريها. والله ما سهلة، العسه بزاف. يا امينه الدراهم اللي انا عاطينهم لك الحاجة سهلة، c'est normal، انا عاطينك ميشات تاع دراهم، راح تشري دار، تشري كروسه، راح تشري حياة جديدة، ما عندك ما ديري. امينه شوف فيا كي نهضر معاك، حلي الباب وخلينا انا ندبر ريسان. C'est bon امينه؟ هيا اتكلي على ربي، هيا هيا قلعي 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 وروحي ديري كيما وما تطوليش عليهم. ما هيا امينه هيا، بلعي الباب غلقيه بالعقل. هيا روحي روحي sans mère sans mère، تعال تدخل في روحك، فهمني فهمني، دوك انا جايبك علاه تدخل في روحك؟ كي نكون انا نهضر ما تهدرش خو، ما تهدرش. خلاص انت اللي تعرف كلش. Bien sûr انا نعرف كلش. عثمان عثمان اطلع لي يرحم بابك من l'avant وخلي هذا طلعوا من تطلع من l'arrière وتركب مورايا وما نشوفكش، واعطيني شو نقنوقه، اعطيني نقنوقه قبل ما تروح، اعطيني ال sachet كاع ما توشيليش نقانق تاعي، اعطيني نقنوقه. ناس كيف السيجار كيف النقانق. عندك بزاف ما زرتنيش، عجبك ال mouvement ولا؟ شوف واش لحقتني. فكرتني في الاولى اللي جاتني واحد الجارس كابينه، انا وخوك كنا مخلطينها بصح كان والو كش واحد شكا بيك في الخدمة. ما تخافش. مانيش خايف، حبيت نقول لك بك هذا ما كان. عندك كلش باش تبرسي على بالك، خير مع من الدور، خطيك من الدراري هادو، لعب مع الكبار. كش ما خصك؟ ها والو، شي كلب عمر. كنا صغار، خوك كان يقول لي كيش نقيو الحومه نرجعوها سوسطه كيما تاع المرفين، قلت له لازم نحيو الكلاب والقطوطه. من هذاك النهار في الحومه ولا يعرفوا شكون المعلم. نروح ليهم عمر ولا ما كان لا؟ نروح ما تخافش، راني هنا. ولو كان يدوني كيفاش؟ ما عندهم وين يدوك، راني هنا، روح. جيعان بتاكل؟ Pardon ما كنتش نصور فيك. معليش ما قلت لك والو، تفضلي. ميرسي. مانيش راح نطول. انا تاني. مسيو قلعي الطيارة تاعك راهي واجدة تقدر تروح. ميرسي. الطيارة ديالك؟ تجي معايا؟ مرة واحدة اخرى ان شاء الله. انا خايفة يحوزوني من الخدمة. خليهم يحوزوك، كون جيت تخدمي معايا نعطيك ال double. بصح انت ما على انا باش نخدم. عندي بزاف شركات، seulement c'est bon وحده توالمك. ال management انا خاطيني، قريت صحافة. مليح. نسحق صحفية تخدم معايا، تكتب واش نعرف واش نهضر. تخدمي معايا؟ مسيو قلعي، سمعت واش صرا لميا، على هادي راني حابة ندير معاك interview. الحصة تاعي اسمها قصة نجاح، نجيبو فيها عباد اللي كيما انت، اللي يبداو من zéro ويوصلوا للقمه. اذا جيتي على جالي مرحبا بك، اذا عندك طيارة ما تنسيش روحك. ملك، مالك بالرحمة، نسيت ما عرفتكش على اسمي. انا apparemment ما كان نقدم نفسي، تعرفيني مليح. على بالي بلي ما تحبش دير les interviews مع الصحفيين، بصح انا ماشي كيف كيف، انا نقدر نوصل لك حتى البيرو. في البيرو راح تسيبي la secrétaire. صباح الخير جوز. صباح الخير. راهو الفوق. شوف تعبس، حنا رانا واجدين. اصبر، لازم نكلميو الحالة. ما تقدرش تعرف واش تفهم على البوليس. دوك حنا نشعوه من صحابنا ونقول لهم سيد احمد عمر فيهم اللوش، هكذا كي تجي الغلطة ما يفيقوش منين جات. نزدموا عليهم مادام هما راقدين. سيد احمد هذاك وقلع، بقى لنا غير عمر. عمر في الدار ما عندوش كاع sécurité، وسيد احمد فرشه بلا خوه. خلاص ما تنساش دي معاك 50 ولا 60 متاوعنا. عائلة القليعي واعرين بالك. حمودي قول له الطوموبيل كل خطر يجي وما يجيبهاش. déjà قهوة واجدة، هاي نص قهوة. قلت لك ما تصدميش هكذا كي يكون مع الرجال. يا اخي حسين ماشي براني وراني لابسه مليح. عقلت الطوموبيل هادي واش راني نتشبي باطل. ها شوف معاها مع الاول قالت لي جيب لي حمراء، جبت لها حمراء شافتها ما عجبتهاش، دوموندات لي زرقاء، راني كومونديت لها زرقاء. وكيفاش عرفت؟ بغيت نديرونجيك، عيطت لها directement ليها. والله نهضر معاك قاعدين هادية. هادي زون نتايا ثقة هكذا. مالك ما تنساش غدوة أفريها ياك، تهلا في روحك. عميرة هاي روح القهوة. تقدروا تبداو. عندي خبر يفرح. وخبر يزعف. راح نزيد نتزوج، معناتها وحده فيكم راح نطلقها وما تدي والو في الورد. كملوا كملوا قولوا. أمينة قريوش. من فضلك جيت نحي شكوى، وين نروح؟ سي علينا، تفضل معاك. لاباس يما؟ لاباس يما؟ باش ما نقدر نعاونك؟ محمد قليعي. محمد قليعي. معاك الملازم الأول سلمى. لحقتني ورقة من عندكم، ما على باليش واش كاين. انا خاطيني الكوميساريات والمشاكل. حنا حبيناك تعاوننا، على بالنا بلي مشغول بزاف في ال showroom تاعك. علاش تنخلعت؟ كاين اللي شفت تصاور كيما هادو ما يتنخلعش. تعرفها؟ نعرفها، خدمت معانا ماكا في ال défilé الاخر. هدرت معاها نهار اللي ماتت 3 سوايع قبل. انا ما نهضرش في التليفون، الطفلة راهي ميتة. هذا ال numéro تاعك؟ لا لا. هضرت معاها 2 كلمات عجبتني، كانت شابة بزاف الله يرحمها. ما قلتلكش حكي لي حياتك. صحابتها ما يقولوا باللي عرضتها باش تخرجوا كيف كيف مور ال défilé. ذاك الوحدة مديت لها numéro قلت لها نخرج معاك، راني خارج مع نص بنات الجزائر، وانا اللي يعرفني مليح يكتب لي موحى ماشي موح. وصحاباتها لم يهضروا شافوني معاها ولم يهضروا برك. شوف، مساء الخير حضرة الملازم. معك الأستاذ فاروق قاسمي، محامي تاع محمد القلعي. مرحبا أستاذ، حاب تهضر معاه؟ من فضلك، وحدنا ماذا بك. أستاذ شكرا. ما تقلقش بوح، أنا معك، أنا نهضر معك، قلت لك ما تقلقش أنا معك. هاي تجي معايا ولا نروح فيها وحدي؟ اش بيك مقلق؟ مازال الحال يا خو. زوج شغالات نروحو نفريهم ونروحو نكملو شغلنا. ما نفريش زوج شغالات في نهار واحد انا. زوج شغالات، واحد ليك واحد ليا، ملاح لينا في زوج هكا باش نبداو en forme. هيا خا. نعرفك الزاج. دير فيا confiance، انا خوك دير فيا confiance، قلت لك هيا روح هيا روح. هيا خو هاي. فيهم. هادي راك دايو معاه؟ ما تسحقوه على شيء. ما تقلقش راحك موح، دوك نشوف الملف ونقول لك واش كاين واش ما كاش. قل لي كاش واحد شافك معاه؟ محمد القلاعي. بوي شكون هادي؟ مال منال، رباتها ملي كانت صغيرة، بابا ويماها راحو خلاوها. منال كانت تهلا فيها بزاف، دوكا ما عندها حتى واحد، ما عندها شكون يتهلا فيها. تسمعي لكش ما على بالك ماذا بيك تقولنا. ما تقلقش روحك موح، ما تقلقش روحك، واش بيك دير في روحك هكذا موح؟ راني نهضر معاك، علاش راك دير في روحك هكذا؟ علاش راك دير في روحك هكذا موح؟ مازال ما بين والو، علاش راك تقلق في روحك؟ نمشيو نروحو للبحر، ما عندنا ما نديرو هنا. راني نهضر معاك موح، ما تقلقش موح، دوك نصور الملف ونشوفو واش كاين. علاش راك دير في روحك هكذا؟ مازال ما باين والو موح، راني نهضر معاك موح، ما تحسش راسك راني معاك، ما تخافش موح، اسمع ليا اسمع ليا، شوف فيا، علاش راك دير في روحك هكذا موح؟ اسمع، لازم نضربوا في وقت واحد باش هكا واحد ما يحل بالاخر. عجبني صح كيف في الليل على جبتني دوكا. انا واش قلت انا؟ ça fait longtemps شحال ما هبلناش. انا قلت نروح من عند مونيا وخدها، و déjà خدها يتحوس عليه، قالت لي نحوس عليه ça fait longtemps، هبلتني عليه. هبلتك مني متحلب لك، حب تدبر يا طريق تعينك في اختها يا زعما انت شغل انت ابا كيفاش جاي انت جاي كيما البحر الساجي من برا سكوتي ومن الداخل ما عمر خناتش. هذه تصار على بالي، انا ما نحبش تصار. ما راك هارب في مخك زعما نرفد عليك، ما راك انت جيت داسرني. déjà حبس، حبيت نسوق. وين نحبس؟ حبس هنا. وين تسوق هنا؟ هنا خليني نسوق. هنا في خلا. ايه هنا حبس. هنا هنا هنا. ايه هنا حبس. رانا في والو. يصبر يصبر. والله راح. حبيب الو، وراك انا هناني وحدي، وراك. صح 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 صح. خلاني فخلة هذا sérieux انا. الشيء اللي عشتو ماشي سهل يا وليدي، الجبال ما تحملهمش. من ذاك لازم الواحد يخرج واش كاين في قلبه. راني هنا كي تسحقني. على بالي ما تحبش تبان ضعيف، بصح راني هنا، ماشي شغل واحد اخر براني. مانيش عارف يا بابا، إلا لازم نكرههم ولا لازم نحبهم. وقيلا غلط، وقيلا غلط. انت واش دخلك؟ هذا مكتوب ربي يا وليدي. اسمع عمر، ها واش تقول نديرو تشكتشوكه فوق الطابونه؟ ها نتفكروا اليامات الملاح. ها هاي هاي وانا نفقص البيض. هيا بدات هاي. فتح، بسم الله. فتح، نوض نوض نوض. شحال الساعة؟ هي 8. نوض تتعشى وروح ترقد في la chambre، هكذا ظهرك راح يقتلك. هيا هاني جاي. تعرف موح؟ شكون موح؟ جارنا تاع cinquième. نعرفو. حلفت المرا ديالو باش يطيب له ولا بوني أولي. يستاهل يستاهل. والله راك تشرلي. يشرلي. انا الثقافة تاع الطياب تاعي تحبس في تكسار البيض. هكذا. باين عليك توحشت الطواجن والمراقي. صح صح، شفتو العصبة يا خويا. إيه ما لا يطلب ماني قاعد طيب. هاي كسر البيض، كسر البيض وكنا من الفتنة صح. لكن كسر البيض. وين كنت؟ انت اللي وين كنتي؟ حفاضة مولفيكس الجديدة مستوحاة من حضن الأم، مصممة باش تحافظ على راحة طفلك. عرض خاص، قارورة إترا ونص 130 دينار فقط. إيزيس متعدد الاستعمالات الجديد قدم لكم هذا البرنامج.